هذاك علاش دونك باش نمشيو من لاستوس بوتي نمشيو للسبور وقيت كوتشينغ سبورتيف. دالي صباح الخير. فاشا قالت لي يخرجوك النجدة كل يوم لازم بخ. صباح الورد فرح، صباح النور الناس الكل اللي تسمع فينا وتتفرج فينا. دونك دالي صباح الخير. يجوك ماكيجين في الزرع ولا كيفاه؟ يجيو ماكيجين. البو ما تتنفسش عادي. ارحمونا ارحمونا. En fait خاطر السال دو سبور ولات en fait على مود ولات سي ان ليو دو رونكونتر، تجي باش تعرف على العباد، تجي باش تشوف عباد، تجي باش سامحوني في الكلمه فما في بلايص مش الناس الكل تجي باش توري اخر سبيدري انت لابسه، اخر مكياج انت عامله، ما عادش فريمون فما سالات اللي فريمون بيجي تترينا معناتها. مابقاش راحتك يعني. يعطيك الصحة. ماذا بيك كل يوم لبسه تقلق وليت. دونك باش نحكيو على السبور مش ان طون كو ليو دو رونكونتر لي سال دو سبور، باش نحكيو على السبور خاطر نحن اليوم نحبوا نخدموا بدنا ونحبوا نكونوا في صحة جيدة، ولأنه سبور أساس الحياة كيما الماء. الماء والسبور دو شوز كومبليمونتير. دونك اليوم كيما كل مرة باش نحكيو على ان سوجي يهمكم انتم اللي قاعدين تسمعوا فينا. صحيح. انا نقول السبور مم اكثر شويه من الماء، كيما اون ديغي اليوم باش تاكل واش تمشي تخدم باش عارفك ما يقصلكش في شهريتك ولا باش عارفك ما يتغشش عليك. انت اليوم لازمك تعمل سبور. الاكتيفيتي فيزيك راهي بالحق سي انديبوندونت للعبد، للانديفيديو، للاتر هيومان، لاي كاتيجوري نتاع عباد، صغار كبار بيبيات، دي فام اونسانت، الكل عندهم الحق باش يعملوا اكتيفيتي فيزيك بيان سور بالطلب من الطبيب نتاعهم، خاطر فما حاجات وقتها نقولوا لا سي بون ما عادش باش نعملوا اكتيفيتي فيزيك. هذاك علاش اخترنا السوجي نتاع اليوم هو المال دو العباد اللي عندهم مشاكل في الظهر اي سورتو في البارتي لومبير. داكور. اليوم اغلب الناس يقول لك البارتي لومبير نتاعي توجع فيا. جوست نعطي ديفينيسيون نتاع البارتي لومبير، هو اسفل الظهر هما الخمسه ضلعات هكا بالعربيه لي فيرتيبر. دونك لي خمسه ضلعات اللوطانيين نتاع الكولون فيرتيبرال اللي يبداو بلوز او موان داخلين لداخل شويه. ال1 ال2 ال3 ال4 ال5. يعطيك الصحه. مريت فريمون فرح يعطيك الصحه. نفهمها في كل شيء. لا والله تبارك عليك عندك ثقافه عامه ملي نعرفك معناتها عندي قداش. تبارك الله عليك عندك عاد على راسي برشا حاجات دالي عليه. الاكسبيريونس تتكلم. هكا دونك هل فيرتيبر هذوما حتكشي ال 5 دونك هذوما اللي براتيكمون ديما توانسه تلقى فيهم عندهم برشا مشاكل وجيعه، والمشكله اللي لي فيرتيبر الاخرانيين وقت اللي تضرب الوجيعه نتاعهم تضرب حتى كشي الاخر الساق. دونك فما اون ليزون دي نير اللي يعديو الكورون ساعات حتى كشي الاخر الساق. صحيح. الوجيعه اون فيت فيها برشا اسباب، وقبل الاسباب فيها برشا دي تيب نتاع وجيعه، خاطر مش كيما الوجيعه كيما قلت انت اللي يجيك الكورون يمسك، فما وجيعه اللي فريمون ما تنجمش تتحرك وتقف بها، وفما الوجيعه اللي تحس انت عملت ان فو موفمون ولا عملت حاجه اللي هي كي فا با. نبداو نحلوا بشويه بشويه. الوجيعه ملوتها منين تجينا؟ تجينا ريالمون من برشا تنقيز. كي تنقز على لي تالون نتاعك يصير اونتاسمون على الكولون فيرتيبرال. لونتاسمون معناتها العظمات هذوكم يشدوا في بعضهم، معناتها يرفسوا بعضهم بلغتنا احنا العاميه، لين في الاخر ويمشي يجيو البارتي لومبير، خاطر يبداو من السيرفيكالي والفوق حتى البارتي لومبير بالتنقيز. اون فيت التنقيز كل تنقيزه عندك تعمل فيها تبارك الله حاجه باهيه للظهر اللي هي حاجه خايبه. دونك هذاك علاش يقول لك العبد حسب كي تمشي تعمل اكتيفيتي فيزيك لازمك تختار السبيدري نتاعك، خاطر فما السوميل هذيك بالجيل، فما خاطر سبيدريات سبيسيال نتاع رانينغ باش تجري بهم، فما سبيدريات سبيسيال باش تعمل بهم لي كور، وفما سبيدريات سبيسيال باش تخرج بهم وتحوس بهم. دونك اليوم احنا يلزمنا نختاروا النوع نتاع السبيدري اللي باش نعملوا بيه الاكتيفيتي فيزيك، على خاطر هذاك زاد عنده دخل في الظهر من اللوطه اللي هي البارتي لومبير، وعنده دخل زاد في الركيب نتاعنا. دونك هذه نوع نتاع الوجيعه هي التنقيز. ثاني حاجه خاطر كي ربي خلق عنا سيمتري، معناتها توازن بين حاجتين، بين اليمين واليسار وبين الفوق واللوطه. باهي العباد اون جينيرال اغلب العباد اللي يتشكاو من وجيعه الظهر اللي يبدا عندهم دي فورم كبار
من قدام مش من تالي، مش من شيرة الظهر، من شيرة القدامين، الكريشه كلكو سوا الكريشه، كلكو سوا زاد البواترين تنجم تمس بالنسبه للمراه. دونك هذا كل كان لاحظتوش الفام اونسانت كي تبدا كرشها تبارك الله دازه اول بارتي تشدها من الظهر من تالي. علاش؟ على خاطر تعاون اون ديغي جابت عبد معاها باش يشد لها الصغير هذاك ولا البيبي اللي معاها اللي ربي جابه لها. دونك هذيك حاجه ربي. دونك لازمنا اليوم احنا نحافظوا على التوازن بين القدام والتالي والفوق واللوطه. اش معناتها؟ اليوم العباد اللي عندهم كرش دازه اوتوماتيكمون مش يقلق الظهر. اليوم العباد اللي عندهم كما قلت النساء اللي عندهم زايد او نيفو دا بواترين كيف يقلق الظهر. اليوم باش نحي الوجع نتاع الظهر ناخذ دي بريكوسيون. لي بريكوسيون كيفاش تكون؟ اني انا اول حاجه نقوي في عضلات الظهر كلك باللي زيكزارسيس اللي قاعدين نشوفوا فيهم من سيانس لسيانس اوتوماتيكمون. دونك مع لي كوتش الموجودين الكل. وثاني حاجه نقويو زاده العباد اللي ما تعرفهاش العضلات نتاع البطن. خاطر كي نقوي عضلات البطن اللي هو لي زابدو نتاعي اوتوماتيكمون يلقى الظهر على شنو يتعمد. دونك ما عادش الوجيعه كان على الظهر، هكا شدته شويه الكرش باش هكيكا الوجيعه تنقص. دونك سي تري امبورطون اليوم اني انا باش نقوي مش كان عضلات الظهر، نقوي عضلات الظهر وعضلات البطن معاه. هذا لحد الان مفهوم. فما حاجه اخرى زاده مهمه برشا اللي هي اللي اون رابور مع الكولون فيرتيبرال وانها الاستقامه نتاع الكولون. هي الساقين وقت اللي عندنا دي بيي بلا معناتها ساقين قد مع القاع هذاك ياثر زاده على الكولون فيرتيبرال. يعطيك الصحه. توينا انا ذي هي البوان الثالثه كان كنت في بالحق في مخي من داخل. هي المالفورماسيون. انا في مخك من داخل. لازمني يكون في مخك من داخل. هي المالفورماسيون اللي نتخلقوا بها والا تصير لنا بالدوام. باش بالدوام معناتها بالإكزرسيس الخايبين اللي نعملوهم ولا باللبسه الخايبه كما انت قلت باي اكزومبل الساقين تبدا بلا. الساقين بلا هذوما شنو علاش الظهر يوجعنا فات؟ خاطر الكرو هذيك راهي عندها سبحان الله كي ربي يخلق انسان كل حاجه في بدننا راهي عندها بالحق في مفعول فونكسيوناليتي. يعطيك صح. ريتك الكرو هذيك هي اللي تخلق لنا ليكيليبر بين الاخر الساق او الساق. هي اللي تخلق لنا اكيليبر في البدن الكل. هي اللي تخلق لنا اكيليبر. مش كيما انت اليوم تحط حاجه ابلان فونتر، مش كيما انت تعمل لها تري بيي ولا دو بيي باش تنجم تقف عليها. بيان سور. اي دايوغ العباد اللي تلقى عندهم دي بيي بلا اللي ساقيهم يبداو مفرطحين قد مع القاع تلقى مشيتهم ماهيش متوازنه، تلقى تحس اللي قاعد يمشي يدرجح على اليمين وعلى اليسار. اي دوكو الصغير دو بريفيرونس تلقفوا فما دي جون سبيسياليزي في الحكايه هذه. فما دي سوميل زاد سبيسياليزي. لي سوميل مش اي واحد يعملهم، لازمك تمشي تحط البصمه نتاع ساقك. ناس مختصين مش تمشي للحانوت تقول لهم بالله اعطيوني سوميل فيها غرقه وفيها تكعبيره باش نحطها في ساقي. خاطر الغرقه يعطيك الصحه بالمليمترات معناتها يلزم انت تعرف حسب الكام تاعك شنو يلزمك تعمل. اللي هو الكار نتاع اي حاجه اليوم تصير لنا في بدنا. خاطر اليوم راهو جينيراليتي ولا حاجه جينيرال سي با معناتها صدق الله العظيم. لازم اليوم ناخذوا اون تريت كل حاجه والكام تاعها. داكور. دونك اليوم كي تبدا الساق بلا كيف تقلق الظهر. علاش؟ خاطر تولي انت كما قلت انت تعمل ديزيكيليبر في البدن. كي تعمل ديزيكيليبر في البدن اكثر حاجه هي اسمه العمود الفقري اللي هي واقف عليه بدن كامل. اوتوماتيكمون باش تمس كالكو سوا انت كي باش تخدم دي موفمون ولا باش تمشي ولا باش تجري ولا باش تنقز ولا بو امبورت اللي نعملوهم في الكوتيديان نتاعنا اوتوماتيكمون الظهر باش يتمس. تويك يقول القائل كيفاش نجم زاده ان نتخلص من الوجع هذه. عندنا حلين، سواء كيما قلنا لي زيكزارسيس دو رونفورسمون ولا دو تونيفيكاسيون اللي نجموا نخدموهم الرونفورسمون، سواء لي زيكزارسيس دو بيلات كيما شفنا مع عهد المره اللي فات اللي هما بوستورال اللي ايش تعمل لك هما لي ميسكل بروفون داخلين انا نقويهم باش يزيدوا يجبدوا وباش يزيدوا يعاونوا اكثر. فما حاجه ثالثه اللي هما موجوده في لي سال دو سبور. اليوم اي عبد عنده مالفورماسيون والا اي عبد عنده مشكله في الظهر سي انتردي انه يجري على تابي. داكور. سي انتردي انه يعمل يجري. سي انتردي ان حسب الدغري نتاع الوجع نتاعو. علاش؟ على خاطر كما قلنا الظهر راهو يبدا كل ضربه وكل تنقيزه وكل ابوي نتاعي نحطه في القاع ولا نحطه فوق تابي اوتوماتيكمون مش يصير في الظهر.
دونك لهنا شنو لازمني نعمل؟ لازمني نستعمل لي زاباري. خلينا نفكروا العباد ونقول لهم نتصوروا نعطيهم التصوير يد بوس الماء كي تشريها ومن بعد تكمل تشربها تكومباكتيها تحاول انك تصغرها هكاكا الظهر زاده. دونك كي تبدا تجري دونك الظهر لي فيرتيبر باش يلصقوا لبعضهم وديما المشكله في الناغ اللي يبدا ماشي بين لي فيرتيبر. دونك كي تعمل لونتاسمون يمسلك الناغ تولي عندك وجيع اوتوماتيكمون. والوجيع راهو بالحق انا لا يوري الحبايب اما فما وجايع سي انسوبورتابل. تولي ما عادش ترقد في الليل، تولي ما عادش تنجم تمشي، تولي تمشي مقوس هكا بالوجع. دونك شنو يلزمنا نعاودوا نرجعوا شنو يلزمنا نعملوا في سال دو سبور؟ فما دي ماشين اللي يبداو اون سسبونسيون. اش معناتها اون سسبونسيون؟ معناتها نخلق 3 دي نتاعي ما عادش نخدم على اللاكس اني في القاع ونعمل ديريكتومون امباكت على القاع. نولي نعمل دي موفمون الفوق كيما ليليبتيك هو سي اون ماشين انك انت تستعمل ايديك وساقيك وتبدا اون ديري كي البال هكا كي ماشي البال. داكور هذيك تعب مو هذيك من اقوى لي ماشين يعطيك الصحه. من اقوى لي ماشين علاش؟ غيان كو خاطر تستعمل ليدين يزيدوا 20% من البرولور دو غريس خاطر تخدم بيديك معاه. وعلى خاطر زاد العباد اللي عندهم مشكله نتاع ظهر يبدا ظهرهم اون سسبونسيون معناتها فماش الجاذبيه هذيك اللي تجبدك اللوطه اوتوماتيكمون يبدا ظهرك مش متقلق وتعاونوا بالكدا كيف لي فيلو كالكو سوا سومي الونجي اللي يبدا بالظهر والا تبدا واقف يبدا ليسونسيال تكبس كرشك. هي هذيك اللي تبدا قاعد هذيك محلاها هذيك ما تتعبش. انا اعطيني حاجه ما تتعبش نبدا ندور هذيك هذيك زاد سي تري بيان. علاش؟ خاطر الظهر يبدا ديجا يعادك في الكرسي مرتاح وتخدم كان بساقيك. دونك البروليون نتاع الغريس سي فغي تصير اقل ولي كالوري اللي نحرقهم سي فغي تصير اقل مي بطريقه ما فيهاش الام ما فيهاش وجاع ما فيها حتى شيء. دونك اليوم فو فيت تري اتونسيون انه كي عبد يقول لك راهو عندك مشكله في الظهر اجري على تابي وامشي نقز على امشي لي كور لي انتونس وكل شيء. واللي اهم من هذا انه اليوم بالنسبه للاشخاص اللي عندهم مشكله في الظهر دالي مهم انه يعملوا رانفورسمون نتاع لي زابدو يعملوا رانفورسمون دورسال في الظهر ومن بعد يبداو يخدموا فكا شارج يهزوا الشارج. خاطر ما تنجمش انت عندك مشكله في ظهرك وتهز شارج قويه زاد كيف يصير انتاسمون. صحيح. اليوم هذا هو السبب خاطر ما قلنا مال فورماسيون وقلنا من الاول الاسباب مي هذا زاد نوع الحاجات اللي هو ينجم يمس الظهر اللي هما اون جينيرال كي نشوفوها عند جماعه 3 يوروفيلي. علاش يبداو كيكا قصار وصغار وما يكبروش ويبداو هكا سامحني في الكلمه مترفسين شويه ولا مكعبرين شويه على خاطر يهزوا في الشارج وفي الرزن من الصغر من عمر نتاع دي لو جوناج. هذاك علاش سي دي كونسيي اي عبد واي انسان ادولت نساء والا امراه اقل من 16 سنه انه يبدا يمس كي نقول يمس معناتها سونسيبيليزاسيون نتاع الحديد. على خاطر مش يلزمنا كان نمسوا حديد باش نشارجيوه نجموا نمسوا حديد بشارجه خفيفه باش نزينوا ولا باش نعملوا دي فورم ولا باش نعملوا ديزاين في البدن. داكور مي اليوم سي انتردي لاي عبد اقل من 16 سنه انه يمس الحديد. دونك هذا السبب الثالث اللي يخلي من بعد بالكبر عندي مشكله في الظهر. دونك فو فيت تري اتونسيون في استعمال الحديد. نعرف اللي فوزات دي ادوليسون ولا فوزات تحبوا توريوا بدنكم ولا جاي سيف ولا بو امبورت مي راهم بعد تندموا عليه. زاد فما حاجه مهمه برشا بالنسبه للاشخاص اللي نتصور انتم تعطيوها نصيحه لانه لو كوتشينغ سبورتيف صحيح في الساله يصير ما فيها كوتشينغ دو في زاد اون هيجين دو في. دونك بالنسبه للعباد اللي عندهم مشكله في ظهرهم نحن حكينا على العباد اللي عندهم مشكله في الظهر دو بريفيرونس لازم المتلا اللي يرقدوا عليه يكون يابس مش متلا هافت والبوستور نتاع الرقبه زاده فما سيغتيمون مخده سبيسيال اللي تبدا فيها كل كوربور نتاع الرقبه. دونك باش زاده تصلح زاده الظهر لانه سي ان تور سي اون هيجين دو في تبدا من بيت النوم وانت راقد حتى كي تمشي للسال دو سبور باش تترينا تبدا من دارك ايفيكتيفمون كيما انت قلت كل بوزيسيون نتاع النوم عندها علاقه البوزيسيون الكاليتي ولا المتلا نتاعي اللي نرقد عليها شنية كيما قلت انت المخده اللي نرقد عليها ما خاطر هي الفورم اس نتاع الكولون فيرتيبرال. اي حاجه مش تمس كلكو سول بارتي سيرفيكال هما فما 3 بارتي سيرفيكال اللي هي من الفوق وين فما النخاع الشوكي البارتي دورسال اللي الظهر وسط الظهر والبارتي لومبير يبدا اس ومن بعد اللومبير تبدا. دونك هذه البوزيسيون تاعنا لازم نحافظوا عليها في النوم في المارش في القاعات
البوستور نتاعنا، كيفاش نقعد على الكرسي، كيفاش نسوق في كرهبه اوتوماتيكمون، كيفاش نعمل لاكتيفيتي فيزيك. دونك يلزم جو غارد ديما لا بوستور ناتوريل ولا لا كوربور ناتوريل نتاع الكولون فيرتيبرال نتاعنا. انا باش نعمل تيست صغير برشا. عزه تحت لك حاجه في القاعه كيفاش تهزها؟ طبس كلك غالطه، لازمك تبدا اكروبي على ساقيك، تهبط على ساقيك وظهرك يبدا مستوي وتهزك الحاجه، ما لازمكش تطبس معناتها تقوس ظهرك الكل، هذاك يسبب لك مشكله على غفله، مش حتى عملت له تنبيه. باش نعطيكم حاجه محلاها ونجموا الناس الكل تفهمنا فيها. اليوم في البدن الكل والا احنا عندنا سكون ابيل ان بغاد لوفي. البغاد لوفي كيما الميزان اللي هو عندنا حاجه في الوسط، حاجه منا وحاجه منا اللي هو البغاد لوفي. اذا اليوم انا نطبس كيما قلت انت بريسكومون القدام، دونك باش تطبس بالترون تاعك الكل اوتوماتيكمون الميزان باش يعمل اوب باش يتهز، كي باش يتهز باش يعمل لك حاجه خايبه. دونك يلزمك اليوم كي تعمل تهبط موفمون، تهبط ديما على ركايبك بشويه بشويه، وبعد كده تهبط تمس الموفمون وبعد كده تقوم. هذه نصيحه من نصايح اللي نقدموها للناس اللي يتبعوا فينا الكل. يعطيك الصحه داليا تبان كوتش. كنا في روبريك